شايف ان كلكم غلطانين، وطالما كلكم غلطانين يبقى كلكم تعتذروا لبعض. قبل ما تقولي امك كانت ساحره الجنوب، خدتها من على طرف لسان. يعني انت اخ احمد اسلمت قبل ما تعرف الاخت فاطمه؟ اه، ده بيتبع التقيه علشان ينفل بجلده. هي ايه الطقيه دي؟ بسترده الحنه، بسترده في فار دخل جوه البنطلون. اقلع البنطلون يلا.